يا رائحة الزهور والريحان، اذهبي لضيوف الرحمن في يوم الحج، عسى الله يعطيهم الغفران في العيد، ويوم الحج معا يجتمعان للعبادة والسعادة يتفرقان. ربي يجعله عيدا مليئا بالرحمة والأمان. يا رائحة الزهور والريحان، اذهبي لضيوف الرحمن في يوم الحج، عسى الله يعطيهم الغفران في العيد، ويوم الحج معا يجتمعان للعبادة والسعادة يتفرقان. ربي يجعله عيدا مليئا بالرحمة.